ما شاء الله كويسين جدا، حتى الجامب كات كويسة برضو. تمام. الصوت جودته لذيذة جدا برضو. السلام عليكم. انا عارف انك ممكن تكون ايجنسي اونر عندك الديجيتال ماركتنج ايجنسي بتاعتك، او ممكن تكون performance ماركتير. يعني لا بصراحة ما لقيتش حاجة مثلا ممكن تكون مش لطيفة مثلا أو حاجة زي كده. بالعكس، يعني إن كل حاجة محطوطة في مكانها بشكل صح جدا ومظبوطة على الثانية كده زي ما بيقولوا، والإضاءات كويسة جدا، التلوين ذات نفسه، الكالرنج كويس جدا، حاسه مريح للعين. فلا يعني الحمد لله بفضل الله، يعني الشغل طالع ما شاء الله كويس جدا.